السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا هو مراكش انا مع واحد الفيديو دابا وصلنا مع 50% ديال المرحلة ديال العلاج. هضروا مراكش انت قول لهم شنو كاين. الحمد لله اللهم لك الحمد. انا دابا وليت بخير شويه. تمشات جيت في الحاله كما شفتوا في الفيديو الاول، راه شفتوا الحاله كي جايه ودابا الحمد لله بخير. انتم دابا وليت السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا هو مراكش انا مع واحد الفيديو دابا وصلنا مع 50% ديال المرحلة ديال العلاج. هضروا مراكش انت قول لهم شنو كاين. الحمد لله اللهم لك الحمد. انا دابا وليت بخير شويه. تمشات جيت في الحاله كما شفتوا شفتوا الحاله كي جايه حاضر ودابا الحمد لله بخير. المشكل هنا في الاسلام عطاك الله كله زين العمود غتقوس على هكا. دابا انت ما تقدرش ديرها. لا هكا واخا تمشى نشوف. لا العقل ما تقدرش تمشى. واخا اجي ما تخافش. اجي توري الطعام ديالو. هكاك المشكل عند السي خليل هو هاد العوجيه هادي كما كتشوفوا. هنا يضرب هنا يضرب سير الخدام. السي خليل دور عند البنت دابا قلتي لي 15 سنه وانت كتهضر. شنو درتي؟ شنو ما خرجتش ماشي الاطباء كاع اللي ولا هذو اللي في مراكش تقريبا كلهم مزيان والو وتبعناهم في مستشفى بوطوفه في مراكش والو السادس وهذا كازا لا الله هما لا ما مشيت لشي نجي مراكش والو ماشي كاع باش بلاو معاك العلاج ما كاينش شي نتيجه الدوالي هي المجتهد لا ديما السكانيرات ماشي صافي التحاليل ما الناس نصحوك باش تجي عندي انا ما نسخن حتى واحد. انا ماشي الانترنت دخلت الانترنت شفت الباي وكان شي فيديوهات ديالو وانا نتصل بك حيت اصلا التقنيه كنت عارفها. كنت ندبع واحد الطبيب في لبنان وكنت عارفها يعني عندي علم بها. كنت نتسنى ندخل المغرب مشى مزيان الحمد لله بخير وعلى خير. يعني وصلنا 50% تمشى مزيان تحرك عادي ديالك راسك. كتبدا تحرك مزيان كنظن ما كيتحلوش ما كنتمشاش كاع في الصالون. ما نقدرش نرميها جيت في هذه الحاله بحال هكا. الله يحسن عونك. ما كنقدرش نتمشى نهائيا. دابا قول دابا الحمد لله اللهم لك الحمد. انا الخدمه والجهد تاع السي هنا الحمد لله صبرنا شويه. اللهم لك الحمد. دابا وصلنا 50% الحمد لله اللهم شويه المهم دابا كتقلب كدور كدير الحمد لله. وين كتمشي طويب الراس كتمشي تخرج الراس كتمشي تغسل القهوه اللهم لك احسن من الاول. الحمد لله. هضرت مع الله سبحانه وتعالى. شنو كتقول لنا على حسب المركز ديالنا حنا في طنجه وهذا وصلنا وبالنسبه للعلاج هنا شنو بالك فيه؟ والحمد لله داكشي مزيان الحمد لله. كاين استقبال زين كاين تعامل مزيان كاين. انا كنصح كاع الناس اللي عندهم المشكل ديال الظهر والعمود الفقري يلتجئوا لهذه الطريقه هذه. الطريقه ديال العلاج انا كيبغي شويه الصبر. هي كتبغي شويه الصبر وكتبغي شويه الوقت ولكن الحمد لله النتيجه كتكون مزيانه وكيكون التحسن مزيان. الله سبحانه وتعالى. دابا حنا 50% دابا من بعد شهر مرحبا غادي يولي يسلك مزيان يولي نورمال بخير وعلى خير. ديك الساعه مرحبا نديرو معاه فيديو وديك الساعه يقول واحد يقول التعليق ديالو وديك الساعه نتصرفوا معاه بخير وعلى خير. مرحبا بك. هذا هو انت مرحبا بك. مرحبا